صباح الخير. فوائد الطماطم. فوائد الطماطم لصحة القلب، فوائد الطماطم لمرضى السكر، فوائد الطماطم للتخسيس، وفوائد عديدة جدا هتعرفها في الفيديو ده. لو عايز تعرف فوائد الطماطم تابع معنا الفيديو. ورجعنا لكم تاني، معاكم دكتور مجدي المنقبادي، قناه طب ببساطه. اخوكم بكالوريوس طب عين شمس سنه 91 ودراسات عليا من المانيا سنه 97 و99، واحنا بنصور من المانيا وشايفين البيوت خلفنا والخلفيه الجميله. لكن يعني ده مش موضوعنا. موضوعنا الطبي، وهو فوائد الطماطم العجيبه لصحه الجسم، وازاي الطماطم دي ثمره مليانه بالمواد الغذائيه، مليانه فيتامينات ومعادن، وفيها زنك، وفيها هنشوف بعض الفيتامينات الكتيره جدا الموجوده في الطماطم، زي فيتامين ايه مثلا. في ناس ما تعرفش ان الطماطم غنيه بفيتامين ايه، او تكتبه مع الموبايل واعرف فوائد الطماطم. هتهتم باكل الطماطم، بالذات الطماطم الطازه يا جماعه، لان الطازه هتساعدك بقى في الفوائد اللي احنا هنقول عليها، ومش هطول عليكم. اول حاجه فوائد الطماطم لجهاز المناعه. الطماطم مفيده جدا وبتقوي جهاز المناعه لاحتوائها على فيتامين اي وفيتامين ايه وفيتامين كمان تاني فيتامين سي. فيتامين سي، الطماطم من اغنى الحاجات من فيتامين سي، وتحميك من البرد وتحميك من ادوار الانفلونزا الى اخره. واحنا قلنا ايام الكورونا لو تفتكروا لازم تاكل حاجات فيها زنك وفيها فيتامين سي. مش كده وبس، الطماطم فيها ماده اسمها ليكوبين، وهو ده مضاد اكسده قوي جدا جدا، يقلل من حدوث الالتهابات في الجسم ويحمي خلاياك من التلف. والتلف ده بقى مشكله، لانه ممكن الخلايا لما بيحصل فيها تلف يحصل انه الانسان يحصل عنده التهابات، ويحصل ايه عنده تاني كمان، لا قدر الله، يحصل سرطانات. في دراسه المانيه موثقه جدا ثبت ان الطماطم من احسن الحاجات اللي تقيك من السرطان. جابوا 100 واحد كلهم بياكلوا طماطم، و100 واحد ما بياكلوش طماطم، ولقوا نسبه السرطان اعلى بكتير في الناس اللي هي ما بتاكلش طماطم. باذن الطماطم تحميك من السرطان، ودي دراسه موثقه، اللي عايزها ممكن ابعت له الرابط بتاعها. طيب، نمره 2 الطماطم وضغط الدم. الطماطم ليها علاقه مباشره بتحسين الاوعيه الدمويه بسبب كميه فيتامين سي اللي فيها، وبسبب كميه البوتاسيوم اللي فيها. البوتاسيوم اللي في الطماطم ده مفيد جدا، بيوطي ضغط الدم، لان احنا قلنا دايما بوتاسيوم عالي وصوديوم واطي. وطبعا فيتامينات بقى، فيتامين بي بكل مشتملاته، بي 1 وبي 2 والى اخره، وفيتامين اي. فيتامين اي ده بقى من الحاجات المهمه. نمره 3 القلب. ما دام صحه الاوعيه الدمويه يبقى اوتوماتيك على طول اتعلمنا ان اي حاجه بتحسن من صحه الاوعيه الدمويه تحسن من صحه القلب، بسبب كمان كميه مضادات الاكسده الكتيره اللي قلنا اسمائها، واللي هنقول اسمائها دلوقتي. اللي فيها 4 الطماطم وصحه العين. العين والطماطم احنا قلنا فيها البروفيتامين ايه وفيتامين ايه، وفيها كمان مادتين مضادات اكسده، واحده اسمها لوتيين والتانيه اسمها زاكسانسين. المادتين دول بيحسنوا من النظر. مش كده وبس، ده بيمنعوا كمان تكون الميه البيضاء والميه الزرقاء والتغيرات التي تحدث في عدسه العين. ثبت بالاجهزه اللي هي فحص، اللي هو الجهاز ده اللي قدامكم ده السليت لامب بتاع الدكتور الرمد، انه لما بيتحط كده ويشوف عدسه العين هل فيها تغيرات ولا لا. ثبت ان لو الضغط كويس، والطماطم هتخلي الضغط كويس، والانسان بياخد فيتامين سي وفيتامين ايه، تتحسن صحه العين. نمره اللي بعدها الطماطم وصحه البشره والجلد. دي طبعا لانه فيتامين سي وزنك وفيتامين اي، فطبعا دي حاجه مفيده جدا للبشره، لدرجه ان في ماسكات بتستخدم بالطماطم، بالاضافه لماده الليكوبين اللي هي بتمنع تلف الخلايا. ومن ضمن الخلايا اللي ممكن تتلف خلايا الجلد، حاجه منطقيه، ما دام كل الخلايا ما بتتلفش يبقى كمان خلايا البشره وخلايا الجلد ما بتتلفش. النقطه اللي بعدها الطماطم والجهاز الهضمي. هنا بقى الطماطم سهل كل حاجه، بتسهل الهضم، بتساعد في الامتصاص، فيها الياف كتير يا جماعه. الالياف دي بتساعدك، بتقلل الامساك، بتساعد في عمليه الامتصاص، بتساعد في عمليه الاخراج، بتساعد الانزيمات اللي هي بتحسن من صحه الامعاء انها تزيد. مش كده وبس، دي بتزود كمان البكتيريا النافعه. شايفين كده الحبيبات الصغيره دي، ده جدار الامعاء. جدار الامعاء
ده محتاج مواد زي اللي بناخدها من الزبادي اللي هي البروبايوتيك، موجود جزء منها في الطماطم. اذا الطماطم كمان مفيده للجهاز الهضمي. كمان الطماطم كويسه للدايت، بتديك احساس بالشبع. شايف الراجل عمال يقطع طماطم، دي الوجبه بتاعته النهارده، تدي له احساس بالشبع، فيبتدي وزنه طبعا زياده شويه في الصوره. دي بقى يعني اهم حاجه بالنسبه للطماطم، فما تنسوش الطماطم. طيب الطماطم بتزود جهاز المناعه، فبنديها للناس اللي هي محتاجه ان هي مناعتها تزيد. تقول لي ابني مناعته ضعيفه، اكليه طماطم. واحد عنده لا قدر الله سرطان، ياكل طماطم. واحد بيجي له ادوار برد كتير، ياكل طماطم. الطماطم تتحط في طبق السلطه زي ما انتم شايفين كده. لكن كمان الطماطم ممكن تطبخ بس ما تتغليش كتير، بتتغلي كتير بتفقد نسبه من الفيتامينات والبوتاسيوم اللي هي موجود فيها. فاحنا عايزين ان احنا ناكل الطماطم فريش. والطماطم دي على فكره زمان اكتشفت، كانت عباره عن، اكتشفت مش من مده طويله، من حوالي 400 سنه او حاجه زي كده، اكتشفت في امريكا وكانوا فاكرينها زهور. لما ابتدوا يستخدموها في الاكل لو طعمها حلو ابتدوا يستخدموها. وما تنسوش ان الطماطم مهمه جدا لصحه القلب وصحه الناس اللي عندها ضغط وصحه الناس كمان اللي عندها سكر، لان بتديهم برضو احساس بالشبع وما فيهاش يعني معامل الجلايسيمي بتاع الطماطم واطي جدا. فبالتالي كويسه جدا لمريض السكر، لمريض التخسيس، للمشاكل، الناس اللي عندها مشاكل في البشره، للناس اللي عندها مشاكل في الامساك، للناس اللي عندها مشاكل في المعده. اذا الطماطم من احسن المواد اللي انت تديها للمريض وتديها للانسان السليم، تديها للطفل وتديها للراجل العجوز. اتمنى تكونوا استفدتوا من حاجه. طبعا ليها بعض الاضرار البسيطه. بعض الاضرار بسيطه زي ايه يعني الطماطم ممكن تعمل حساسيه، في ناس عندها حساسيه ضد الطماطم، في ناس ممكن يجي لها تلبك معوي لو كلت طماطم كتير جدا، في ناس عندها مشاكل في الكلى ممكن تتعب من الطماطم. لكن اهم حاجه ان الطماطم مفيده وصحيه جدا. حماتي زرعه طماطم في كل الجنينه بتاعتها تقريبا، وبناكل طماطم في البيت. احد المتابعين قال لي اكل الخضار والفاكهه مسرطن، لا اعمله في البيت مش هيبقى مسرطن. الطماطم بتنمو بكثره في وطننا العربي والبحر الابيض المتوسط. يعني مش عايز اتفلسف عليكم، ممكن مثلا في البلكونه تحطوا زهريه كده فيها طماطم، زهريتين 3، وتزرعوا طماطم. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم يا ريت تنشروه وتشيروه وتبعتوه لاصحابكم، وما تنسوش تكتبوا لنا تعليق او اي سؤال هنرد عليه باسرع ما يمكن تحت في التعليقات. ودي كانت فكرة عن فوائد الطماطم الجميلة والعجيبة. مستني أسئلتكم ولايكاتكم واستفساراتكم من ألمانيا وعند حماتي اللي زرع الطماطم. كان معكم ماجد المقبادي، طب ببساطة.